البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس. شوفوا هنا بديت معكم بالصباغه ديال الظفر، راني معروضة البنات. شنو غادي نقول لكم، اميره عرضتني، عرضت عليا ال restaurant ماشي لدارها. هنا البنات حتى لبستو كلشي، وهنا هذه غير الزيوت، زيت اللوز وزيت ماكاداميا، كنديرها هكا دائما على وجهي، كنديرها بحال الماسك باش تدخل لي مزيان في الوجه، واللي دخلت هي هذيك، واللي بقى كنمسحو اي شوية بالقطن باش نماكيي عليه. هنا البنات شوفوا شنو لبست، هادو هما المونطويات اللي جبت على اللي شريت على سلمى. راني عندي ثلاثة د الالوان، ولبست هاد الكحل مع داك التريكو rose. المهم هكا ناسبني يمكن مع ما عرفت قولوا لي نتوما. ودرت الحلقات تما في ال rose حتى هما. وجهي البنات وشنو غادي نقول لكم، غادي نخرج درك. انا كنت غادي نماكيي في الدار، ما قدنيش الوقت وبقيت غير نجري نجري، قلت معليش ديت معايا داكشي في الطوموبيل ديالي وقلت نوصل ونماكيي. هنا البنات راني كنقول لكم على وجهي بان طلعت لي ديك السخانه ديال الطوموبيل، يعني بحال اللي نقولوا وجهي حمار، راه ما بانش هنا في الكاميرا، ولكن راه عرفتو وجهي ولا مزنق، ما عندي فين نزيد لا fond de teint لا حتى حاجة. وراني كنقول لكم على les poches البنات. واش غادي نقول لك، هاد les poches حقروني والله العظيم الا حقروني هاد les poches. نتمنى ان شاء الله نلقى لهم شي حل. والماسكارا ديال شوغان ضرورية، وقلت لكم بان راني دهنت غير شنايفي. وهذه توم فورد ديال شوغان Lost Cherry، كنموت عليها، وحتى في الشتا كتجي واحد الريحة ديالها واعرة، c'est luxury هادي. والبنات هي هادي الصراحة ما ماكييت ما والو، ما لقيت فين غادي نزيد الماكياج. و les lunettes البنات الصراحة راه كانت شوية ديال الشمس وهذا، وانا كنحماق على les lunettes، راه كنديرهم surtout الا كانت شوية، الا كانت الشمس هذيك ضروريين، واخا تكوني شوية نتاع الشمس نديرهم، كيعجبوني les lunettes كنديرهم دائما، لا من نسوق ولا من نخرج ولا. المهم البنات هو هذاك شعري خليته normal، حتى وجهي بقى طبيعي ما فيهش، فيه غير دوك زيت اللوز وزيت ماكاداميا مع زاد سخون مع زاد حمار بالسخانه ديال الطوموبيل. شعري خليته غير كيما هكا، ni brushing ni Babyliss ni والو، يعني غير خليته. المهم البنات ها هو نشارك معكم شنو كلينا. هذا راه اللحم fumé غير في الفران، والله ما عرفتش كيفاش كيطيبوه. المهم راه جا واعر وطايب مزيان تبارك الله. كلينا مع l'entrée اللي داروا لنا ديال les salades وهذا، ودرنا واحد ال plat اخر ديال les brochettes. وفي التالي قالوا لنا واش كتشربوا اتاي، قلنا لهم واه. وفي التالي انا سولتهم قلت لهم لحقاش هذا المطعم فلسطيني، قلت لهم علاش واش اتاي مغربي؟ قالوا لي لا اتاي هذاك الحمر ديالهم. قلت له لا سمح لنا ما نشربوش هذاك. وصافي البنات، وجابوا يمكن داروا لنا اتاي مغربي، جابوا الزريعه وهذا. وهنا كنقول لكم بسلامه. وهنايا البنات شدينا الطريق، مشيت باش نروح لداري. المهم كانت واحد الطريق ديال 45 دقيقة، وصلت للدار. البنات قولوا لي واش نتوما كتصرى لكم. المهم هذه الحلبة البنات كنت شاركتها معكم في la vidéo ديالي في التيك توك، واعرة البنات الحلبة فاش كتكونوا مشات لكم الشهية ولا مثلا شي حاجة بحال هكا. راجلي هاد الايامات ما بقاش كاع كياكل، ما عندوش كاع الشهية، ودرت له واحد الكاس باش يشربو، كان جيعان البنات. راجلي كان النهار كامل عنده بزاف تاع الحوايج يديرهم هنا وهنا وهنا، كان normalement غادي ياكل، ما وصلوش الحال وعيا وبحال مشات له الشهية وما كلا والو. جا للدار قال لي لا ناكل غير les fruits، وانا الحمد لله كانت عندي تما la pâte ديال البيتزا معجونه، وعيا فيا قال لي ما ديري والو انا ما غاديش ناكل، غادي ناكل شي تفاحة وهذا منه. ولكن انا البنات قلت لا والله عندي la pâte، والله حتى ندير له بيتزا، درتها بالطون والفرماج والفلفله وهذا. وجدت في الساعة البنات، ما داتش معايا الوقت، كانوا عندي زوج، راني درت زوج، انا بارطاجيت معكم غير هادي. قولوا لي البنات واش نتوما كتصرى لكم تكونوا معروضين ولا على برا وهذا، وكيبقى شي واحد في الدار ولا خاصك ديري له شي حاجه. وهنا كان عندي هاد ال fraise كملت، واخا كان ما فيا ما يوقف، شفتوا نتوما تكونوا معروضين وتدخلوا ولا تكونوا ضايفين ولا. المهم البنات واخا هكاك درت المجهود وجلست، وكان عندي هاد ال fraise وكانت عندي الشوكولا déjà واجدة دايبه. المهم البنات ودرت هاد ال dessert جا واعر كليناه، والله ما ندمت على داك العيا كامل زعما الصراحه. وفي التالي البنات راجلي راه كلا غير زوج مرصيات تاع البيتزا، يعني الباقي انا غدا غادي ناكلو نحمية مع اتاي وناكلها. راني.